أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة كري سبب ميم سبب ما نون سبب نا آمن همزة كري سبب واو كري سبب و همزة كري سبب نون سير ني يا سبب يا تا دو سير تين آنية همزة كري سير إي لام كري سبب لا إيلا فا سير في إيلافي همزة يا سبب أي نون سبب نا أين با سير بي ها كري سير هي به جيم ألف مد سبب جيم ألف مد سبب جاء همزة سبب جاء جيم يا زير مد جيم يا مد زير جيم يا مد زير جيم يا مد زير جي همزة سبب جي جيم واو بيش جو عين دو سير عين جو عين خو واو سبب خو فا دو سير فين خوف خو يا سبب خوي را دو بش رن خير دال كري سبب دا واو قلت بيش وو دال بيش دو داوود ذال كري سبب ذا لام سير لي كاف سبب كا ذلك را سبب و ضاد واو بيش ضو رضو شين ألف مد سبب شاء همزة سبب شاء